السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا في نفس الوقت العمل أكتر من شيء. نقدر نعمل منها إيه؟ نقدر نعمل منها بطانية بيبي أو مفرش سرير، أو كمان نعمل منها ملابس زي شنطة، نعمل منها كارديجان، نعمل منها شال مستطيل، نقدر ندخلها كمان في مفارش السفرة. يعني نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا سواء في المفروشات أو في الملابس. وحدتنا النهاردة هستخدم فيها اكتر من لون. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك وصحيح اكتر من نوع لكن كلهم في سمك واحد مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي باللون الاصفر. هنبتدي نكون دائرة مكونة من 5 سلسلة، وبعد كده هكون 16 غرزة عمود بلفة. هسيب مسافة من الخيط وهبتدي الف الخيط حلقة على الهوا زي ما احنا شايفين كده الصورة اوضح. هندخل داخل الحلقة، هلف الخيط واخرج منها تاني. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية علشان ابتدي اكون سلسلة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5. نكتفي ب5. هسيب بقى الاربع سلاسل الاخيرة وهروح لاول سلسلة في الحلقة الامامية. بدخل اسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. طرف الخيط البداية هخليه معايا في ظهر السلاسل وابتدي اشتغل عليه. طيب محتاجين نكون 16 غرزة عمود بلفة. اول عمود منهم بيكون عبارة عن مجموعة سلاسل، وهو طبعا ارتفاع غرزة العمود اللي بيكون 3 سلاسل. 1 2 3، وهعتبره اول عمود عندي وابتدي اعد من بعد منه لغاية ما اوصل لرقم 16. طيب هنشتغل دلوقتي العمود رقم 2. ازاي بشتغل العمود بلفة بشكل سريع كده؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة اصبح معايا حلقتين. بدخل فراغي تحت السلاسل، وبيكون كمان عندي على الابرة الخيط اللي انا بخفيه. الف الخيط واسحب واخرج من تحتهم. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى 2 بلف الخيط وبخرج منهم. 1 2 كده. ده العمود رقم 2 3 4، وبكمل لغاية ما بوصل ل 16 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع كده. عملت 15 عمود، وفي العمود رقم 16 هبتدي اغير اللون. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين. 1 2، اتبقى حلقتين. هسيب اللون الاصفر وابتدي اجيب اللون الاحمر اللي هو بيكون لون الوردة. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة باللون الاحمر من تحت الحلقتين الباقيين عندي ايه من اخر عمود. واظبط طبعا ارتفاع العمود بالشكل ده. هروح فين يا بنات؟ هروح لثالث سلسلة ارتفاع، بس باخد معايا كل الخيوط اللي في الخلف دي. هروح بقى لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3. برفع الحلقة الامامية كده، وبعد كده بنزلها تحت الابرة وارفع الحلقتين اللي وراها ايه على الابرة، واحط معايا كل الخيوط الزيادة. اسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة، وبكده بكون خلصت العمود الاخير واضفت اللون الجديد في نهاية السطر. طيب السطر الجديد هنبتدي نشتغل بغرزة البوب كورن، غرزة الفشارة، الغرزة المنتفخة، وهي غرزة من الثلاث غرز المنتفخة عندنا في الكروشيه واتكلمنا عليهم قبل كده، اللي هي غرزة البوب كورن وغرزة اللي هي طبعا الفشارة، وغرزة عنقود العنب، وغرزة البف. برتفع 1 2 3 سلسلة وبعتبرها عمود بلفة. دلوقتي هنشتغل بطريقة معينة. انا هشتغل على غرزة وهسيب غرزة، هشتغل على غرزة واسيب غرزة، بس كل غرزة هسيبها هشتغل فوقيها 3 سلاسل. طيب احنا عندنا غرزة البوب كورن او غرزة الفشارة المنتفخة بتكون مكونة من 5 عمود بلفة. هعتبر ان ال3 سلاسل دي اول عمود فيهم، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان 4 عمود بلفة كده. 1 2 3 4 بالإضافة للثلاث سلاسل يبقى عندي 5 غرزة عمود بلفة. هرفع الخيط بالشكل ده واسيبه. هاجي هنا عندي 1 2 تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها طبعا، او رأس العمود بلفة لو عندي عمود بلفة كامل. وهشوف دلوقتي لما نشتغل غرزة البوب كورن التانية هيكون عندنا عمود بلفة يعني طبيعي مش مجرد سلاسل. بدخل كده فوق رأس العمود الاول، وبدخل اسحب كمان عندي على الابرة الحلقة اللي انا سبتها، وبالصباع الاوسط هنا بضغط على الاعمدة ال5 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ومن الخلف هسحب بقى ايه الحلقة دي من تحت ايه رأس العمود الاول. اصبحت الغرزة منفوخة معايا زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هاخد 3 سلاسل 1 2 3،
وطبعا الثلاث سلاسل منهم واحده بقفل بيها ايه رأس غرزه البوب كورن. طيب هلف الخيط على الابره، انا اشتغلت في الغرزه دي، هسيب اللي بعدها مش هشتغل، انا اشتغلت هنا ماشي، هسيب اللي بعدها مش هشتغل فيها، اروح بقى للي بعدها واشتغل فيها 5 غرزه عمود بلفه. بصوا بدخل تحت حرف الفي اللي هو رقم السبعة اللي زي ما احنا بنسميه، ومعايا كمان اطراف الخيوط اللي بخفيها معايا. 1 تاني بكون 5 عمود بلفه في نفس الفراغ. 2 3 4 5. طبعا تقدروا تستخدموا مجموعة الالوان اللي انتوا حابينها، او مجموعة الالوان اللي بتكون مناسبة لديكورات البيت عندكم. بسيب طبعا بعد ما خلصت 5 عمود بسيب الحلقة الاخيرة واخرج بيها من الابرة من عليها يعني، واجي هنا في اول عمود تحت حرف الفي او الفراغ اللي بدخل اشتغل فيه لاي غرزة، اسحب من تحتها الحلقة اللي انا سبتها هناك واشتغل 3 سلاسل. واحدة بنقفل بيها البوب كورن، وسلسلتين مسافة 1 2، وطبعا احنا كده عملنا واحدة قفلنا بيها يبقوا 3. بردك هسيب، انا بلف الخيط على الابرة دي الغرزة اللي انا اشتغلت فيها خلاص، بسيب بقى اللي بعدها واروح اشتغل هنا غرزة بوب كورن جديدة، وهكذا بكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا 8 غرزة بوب كورن او غرزة فشارة. هكمل وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. زي ما احنا شايفين بعد ما كونا الوردة البسيطة دي زي ما احنا شايفينها، عبارة عن سطر مكون من عمود بلفة وسطر مكون من غرزة الفشارة. اللون الاصفر خلاص انا اشتغلت عليه سطر كامل في المرحلة دي، يعني في المرحلة دي نقدر نقصه. هروح بقى فوق الغرزة الفشارة الاولى اهي، شايفين الحلقة بتاعتها، بقفل بغرزة منزلقة. طيب نبتدي دلوقتي نضيف اللون الجديد. نقفل عقدة بداية وهسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. السطر دوت مش هشتغل فوق الغرز نفسها، هشتغل فيه، هشتغل على السلاسل. شايفين الفراغ اللي فيه السلاسل بروح لغاية عنده بمنزلقة وابتدي اشتغل السطر الجديد بتاعي. بردك كالمعتاد بيفضل معايا الخيوط اللي انا بخفيها. الخيط الاصفر خلاص مش هشتغل عليه لاني خلاص انا اشتغلت عليه سطر كامل، وفي المرحلة دي ببتدي اقصه. دلوقتي هاخد ايه الخيوط اللي هي بداية الخيط الاخضر الجديد اللي انا طبعا محتاجه اخفيها، واللون الاحمر بحيث ان انا لما اجي اقصه في نهايه السطر يكون متأمن عندي واشتغلت عليه مسافه كافيه. طيب في المرحله دي هبتدي اكون مربع جراني. مربع الجراني هكونه عباره عن فراغ هشتغل فيه زاويه مكونه من 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ، وبعد كده هاخد سلسله مسافه واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفه بس فقط لا غير، واخد بعضهم سلسله واروح للفراغ اللي بعده زاويه، وبعد كده فراغ عادي زاويه فراغ عادي وهكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. برتفع 1 2 3 وهعتبرها اول عمود بلف موجود عندي، واشتغل كمان معاها 2 عمود بلف. 1 2. يبقى كده اشتغلت اول جزء من الزاويه الجديده اللي هي طبعا مكونه من 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه، وهي الزاويه عندي بتكون مكونه من كده 1 2 سلسله. تاني في نفس الفراغ هو هشتغل كمان 3 عمود بلف. 1 2 3. كده خلصنا الزاوية. بشتغل سلسلة واحدة بس مسافة، وهروح فين يا بنات؟ هروح هسيب غرزة الفشارة واروح للثلاث سلاسل اللي بعديهم واشتغل 3 عمود بلفة بس، وبكرر 3 عمود بلفة بس مش زاوية. الزاوية بشتغل فيها مرتين، لكن الفراغ العادي بشتغل فيه مرة واحدة بس، وكل مرة بتكون مكونة من 3 عمود بلفة. 2 3. كده خلاص خلصت الفراغ دوت. هاخد سلسلة، الفراغ اللي جاي هيكون زاوية، والزاوية قلنا يا بنات بتكون مكونة من ايه؟ 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. بسيب غرزة الفشارة وبروح للثلاث سلاسل واشتغل. 1 2 3 1 2 1 2 3، وباخد سلسلة بعدهم وبروح اشتغل في الفراغ اللي جاي 3 عمود بلفة بس. يبقى 3 عمود بلفة هنا وبعديهم سلسلة زاوية مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود سلسلة فراغ عادي زاوية فراغ عادي زاوية، وهكذا لغاية ما بوصل لنهاية السطر. الله اكبر الله اعظم والعزة والدوام لله. نقفل بس دلوقتي عشان الصلاة يا بنات ونرجع نكمل بقية السطر الجديد مع بعض. هكمل بنفس الطريقة وارجع لكم تاني نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلاص اتكون معايا مربع الجيراني عبارة عن 4 زوايا بالشكل دوت، وعندي 4 فراغات عادية. طيب في المرحلة اللي جاية هبتدي اقفل بس ايه في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بغرزة منزلقة. وبما اننا خلاص بنشتغل مربع جيراني، اذا احنا ما بنشتغلش على الغرز. انا دلوقتي قفلت فوق غرزة لكن ما بشتغلش على الغرز. بشتغل فين يا بنات؟ بنشتغل في الفراغات، يعني بشتغل فوق الزوايا وبشتغل في الفراغ اللي عند السلسلة، اي سلسلة تقابلني وهكذا. طيب علشان ابتدي اشتغل همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للزاوية. انا هنا اول حاجة هتقابلني عبارة عن زاوية. دلوقتي هنبتدي نشتغل من الزاوية للزاوية، يعني مش هشتغل على المربع، مش هشتغل على ال4 زوايا كلهم، هشتغل بس على 3 وهشتغل من الزاوية للزاوية، وهنشوف دلوقتي ازاي. همشي بمنزلقة كمان على العمود ده ومنزلقة كمان على العمود ده. في المرحلة دي هبتدي اضيف بقى اللون اللي انا ايه الاساسي للمفرش او للمربع. نقدر نشتغل كل سطرين بلون، وفي النهاية خالص نخلي اخر سطرين بلون واحد بس، السطر اللي هتجمعي بيه مربعات المفرش بالكامل او البطانية. ونقدر نشتغل السطور اللي جاية كلها بلون واحد بس، يعني ترجعلك انت تقدري تحددي ده زي ما انت حابة. همشي بمنزلقة بقى لغاية الزاوية الاولى دي وابتدي اشتغل. طيب هنا انا مش هشتغل زاوية عادية، انا هشتغل فراغ عادي. يعني انا لما كنت بشتغل فوق الزاوية كنت بشتغل ايه؟ بشتغل مرتين 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، وبشتغل في الفراغ العادي 3 عمود بلفة بس. طيب انا هنا هعتبر الزاوية الاولى دي فراغ عادي، يعني هشتغل فيها 3 عمود بس، 1 2 3 كده. اللون الاحمر انا اقدر بردك ايه اقصه كده. اشتغلنا 3 سلسلة واعتبرتهم عمود، هشتغل كمان 2 عمود بلفة، يبقى نكمل ال3 كده 2 3 سلسلة مسافة. هنروح نشتغل فين؟ في الفراغ اللي فوق السلسلة في 3 عمود بلف، 1 2 3. يبقى انا بدايتي فين؟ بدايتي هنا يا بنات، سلسلة مسافة واروح اشتغل فين؟ هشتغل فوق، بسيب ال3 عمود وبروح فوق السلسلة اشتغل 3 عمود بلف، 1 2 3 سلسلة. المرة دي انا عندي هنا زاوية، الزاوية دي بقى هشتغل فيها زاوية عادية، يعني هشتغل فيها مرتين 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة. طيب يا رندا انت ليه ما اشتغلتيش هنا زاوية عادية؟ لان انا هنا دلوقتي بشتغل من الزاوية للزاوية، اذا هتكون الزاوية دي فيها فراغ عادي، والزاوية كمان اللي على اليسار هنا هيكون فراغ عادي مكون من 3 عمود بلفة بس. والزاوية الوحيدة اللي هشتغل فيها مرتين هي الزاوية في المنتصف هنا، اللي هتكون زاوية المربع اللي انا بروح واجي عليه. يبقى هشتغل 3 عمود، 1 2 3 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3 سلسلة. هيقابلني فراغ عادي فوق سلسلة، بسيب طبعا ال3 عمود واروح فوق السلسلة اشتغل 3 عمود بلفة بس، يعني مرة واحدة، 1 2 3. بالنسبة لتكوين المفارش يا بنات، اللون الاصفر واللون الاحمر نقدر نتلاعب فيهم زي ما احنا حابين. يعني انا ممكن اخلي ثابت معايا الاخضر والابيض، يعني الاخضر هيكون كأنه هو اوراق الشجر، واللون الابيض برضك هيكون هو قاعدة البطانية او المفرش. اما لون الوردات هو ده اللي ممكن نتلاعب فيه، يعني ممكن تعمليه بمجموعة الوان مختلفة. واذا حابة تخلي مربع الجراني نفسه اللي هو طبعا بداية من السطر اللي احنا بنشتغله ده كل سطرين بلون، ما عدا طبعا اخر سطرين هيكونوا بلون واحد يعني ثابت مع كل المربعات اللي بتشتغليها، مفيش مشكلة. سلسلة فراغ عادي هنشتغل فيه 3 عمود بلفة، 1 2 3 سلسلة. وهتقابلني الزاوية، انا طبعا الجزء ده من هنا لهنا مش هشتغل فيه خالص، هتجاهله تماما. الزاوية دي زي ما اتفقنا مع بعض، زي ما اشتغلت في الزاوية الاولى 3 عمود هشتغل في الزاوية الاخيرة بالنسبة لي دلوقتي 3 عمود بلفة، 1 2 3.
هعتبر ان دي نهاية السطر بالنسبة لي. وطبعا في المرحلة دي بردك اقدر اقص الخيط الاخضر وابتدي اشتغل السطر الجديد. والسطر الجديد بالنسبة لي يعني انا عندي دلوقتي يا بنات من الزاوية دي للزاوية دي بشتغل، هفضل بردك ارجع ارتفع من هنا وامشي من الزاوية دي للزاوية دي، وارجع من هنا لهنا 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 لغاية ما ارتفع كل ارتفاع المربع الخاص طبعا اللي انا محتاجاه. ترتفعي 5 سطور 6 سطور 7 سطور 8 زي ما انت حابة. والسطر الاخير بس هو اللي بنجمع بقى فيه كل المربع مع بعضه. يعني بشتغل على الجانب ده وده وارجع تاني بردك اشتغل على ده وده، وهنشوف ازاي طبعا بس في نهاية ايه وحدتنا دي. طيب في المكان دوت انا بشتغل فين يا بنات؟ بشتغل دايما على الفراغات. يعني اول فراغ هروح اشتغل عنده هنا. طب المكان ده كله المفروض ان بيكون فوقيه ايه؟ فوقيه سلسلة. طيب انا هرتفع دلوقتي ارتفاع عمود بلفة اللي هو 3 سلاسل، 1 2 3. والمفروض بيكون انا هعتبر ان انا كده اشتغلت عمود بلفة فوق المكان ده، وعايزة اخد سلسلة كمان يعني 4 سلاسل. ودايما في السطر اللي بيكون فيه عندي 3 عمود بلفة في النهاية برتفع بعد منه 4 سلاسل. هلف بقى شغل الناحية التانية والف الخيط على الابره واسيب الاعمده الباقيه، وهروح هنا اشتغلت كده كده الاربع سلاسل على اول عمود. هسيب العمودين التانيين واروح فوق السلسله اشتغل 3 عمود بلفه 1. وكده يبقى انا اشتغلت ايه؟ عمود سلسله. هيدينا الفراغ ده يا بنات في السطر اللي جاي هقدر اشتغل فوقيه 3 عمود بلفه كاني بكرر السطر اللي فات بالظبط. 2 3 سلسله فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة 1 2 3 سلسلة فراغ عادي بسيب طبعا ال3 عمود واشتغل 3 عمود بلفة فوق السلسلة 1 عفوا 2 3 سلسلة. اتفقنا مع بعض ان دايما الزاوية في المنتصف هشتغل فوقيها زاوية، يعني بشتغل مرتين فوق السلسلتين دول بشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة كمان 1 2 3 1 2 سلسلة وارجع تاني اكرر 3 عمود بلفة 1 2 3 سلسلة وبرجع اشتغل 3 عمود 1 2 3 سلسلة فوق الفراغ اللي فيه سلسلة 1 2 3 سلسلة فراغ الاخير 1 2 3. طيب هو دوت نهاية السطر عندي؟ لا طبعا زي ما ابتديت بختم. ابتديت ب4 سلسلة، معانا ال4 سلسلة دول ايه؟ بيكون 3 سلسلة منهم عمود وسلسلة بعد منهم مسافة. بردك دلوقتي سلسلة مسافة وهروح الف الخيط على الابرة، وفي ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل واشتغل فوقيها عمود بلفة 1. وطبعا ثالث سلسلة ارتفاع دي او ال3 سلاسل دول هم عمود بلفة عندي كان في السطر ايه اللي فات. طيب في المرحلة دي بقى هبتدي اكرر السطر اللي فات تاني. انا دلوقتي اول فراغ عندي فين يا بنات؟ عفوا هنا اهو. اذا انا مش محتاجه اخد مسافه، انا كده كده هشتغل في المكان ده، يعني انا واقفه فوقيه على طول. يعني مش هرتفع 4 سلاسل، هرتفع المره دي 3 بس 1 2 3. طيب سؤال كده يعني نساله للبنات اللي لسه مبتدئات، السطر اللي جاي يا بنات هنرتفع كام سلسله؟ هنرتفع 4 سلسله. ليه؟ طيب علشان خاطر احنا السطر اللي جاي هيكون عندي هنا دلوقتي فيه 3 عمود بلفه، هيكون زيه بالظبط زي السطر ايه رقم 1 بالنسبه طبعا اللي احنا ابتديناه باللون الابيض. هلف الشغل بالشكل دوت. انا اشتغلت عمود، هشتغل بقى فوق السلسله كمان 2 عمود بلفه، وبكده بكون كملت المجموعه الاولى اللي هي 3 عمود بلفه 1 2 3 سلسله. وبروح اشتغل في الفراغ العادي ده 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله، زاويه مكونه من مرتين 3 عمود 2 سلسله 3 عمود في نفس الفراغ فوق السلسلتين، وارجع تاني سلسله 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله. فوق بقى السلاسل هنا هشتغل 3 عمود بلفه. السلسله اللي هي المفروض طبعا اللي هي دي اهي اللي بعد ال3 اعمده بشتغل فيها 3 عمود بلفه، وارجع السطر اللي جاي اكرر السطر اللي فات. يعني السطر ده هشتغله عادي زي السطر الاول بالنسبه للون الابيض، والسطر اللي جاي هيكون زي تكرار رقم 2
وهكذا بتفضلي تكرري رقم 1 ورقم 2 بالنسبة طبعا للسطور اللي احنا اشتغلناها دي باللون الابيض، لغاية ما بتوصلي لعدد السطور اللي انت محتاجاه. انا هشتغل السطر دوت والسطر كمان اللي بعده، وارجع لكم نشتغل السطر الاخير مع بعض ونشوف ازاي بقى بنجمع المربع كله مع بعض. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت السطر رقم 4. نبتدي نشتغل السطر الاخير اللي هو طبعا بنكمل كل جوانب المربع كلها بلون واحد. زي ما قلت لكم وهرجع اكرر تاني، احنا نقدر نشتغل كل سطرين من اللون الابيض ده بلون مختلف، يعني السطرين دول بلون والسطرين دول بلون، والسطر الاخير اللي هنشتغله مع بعض دلوقتي هو هيكون السطر الوحيد اللي بنشتغله باللون الابيض، بحيث ان احنا نجمع كل وحدات المفرش او البطانية مع بعضها. طيب هنا كده اخر حاجة كنت شغلاها كانت عمود بلفة، هرتفع عنده 1 2 3 سلسلة وهلف الشغل بالشكل دوت. في المكان ده هبتدي اشتغل هنا زاوية عادية جدا مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة. اشتغلت منهم اول عمود، هروح لسلسلة اشتغل كمان 2 كده، ده تاني 1 2 3 وهاخد سلسلة. الزاوية دي هكملها تاني لما اجي هنا يا بنات في نهاية السطر، يعني انا همشي كده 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 كده، هاجي كده كمان، ولما اوصل للمكان ده هكمل الزاوية دي. يعني احنا دي لسه ما كملناهاش، هنكملها في نهاية السطر. اخدت سلسلة، هروح للفراغ العادي اشتغل 3 عمود 1 2 3 سلسلة فراغ عادي 1 2 3 سلسلة فراغ عادي، يعني 3 عمود 1 2 3 وباخد سلسلة فراغ عادي 1 2 3 باخد سلسلة. هنا هتقابلني زاوية بشتغل فوقيها زاوية، يعني فوق السلسلتين دول بشتغل مرتين 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلف كده 1 2 3 والتلاتة دول اول مرة هاخد سلسلتين 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 3 سلسلة فراغ عادي 1 2 3 سلسلة فراغ عادي، يعني 3 عمود بس 1 2 3 سلسلة 3 عمود 1 2 3 سلسلة 3 عمود. انا بشتغل يا بنات بسرعة في السطر ده لان انتوا عارفين انا بعمل ايه، هي كل الحكاية بس اني بشتغل فوق كل فراغ 3 عمود، وفوق الزاوية الوحيدة دي اشتغلت 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود. وهنا برضك دي كانت هتبقى زاوية، لكن احنا لسه ما كملناهاش، هنكملها في نهاية السطر كده 1 2 3 سلسلة. هنا بقى هتكون عندي زاوية كاملة زي ما اتفقنا مع بعض، زي ما ابتديت السطر المكان ده كمان هيكون عندي فيه زاوية كاملة، يعني 3 عمود 1 2 3 1 2 سلسلة، وكمان هكمل 3 عمود بس. هنبص نلاقي نفسينا الشغل بتاعنا جاي فوق ال3 سلاسل دول اللي هما كانوا عمود بلفة عندي 1 2 3. طيب السطور اللي فاتت وقلت معاكم ان احنا نقدر نرتفع اي عدد احنا عاوزينه من السطور، والسطر الاخير هيكون هو السطر اللي احنا بنشغله مع بعض دوت. يعني انا اشتغلت معاكم 4 سطور بس، انتوا تقدروا تخلوهم اي عدد من السطور اللي انتوا حابينه وتشتغلوا السطر الاخير بس زي ما انا بشتغل كده. طيب كده خلصت الزاوية دي، باخد سلسلة وبسيب تحتها العمود اللي بالعرض ده، يعني كأنه بالظبط بمثابة 3 عمود بلفة، لان عندي هنا العمود فيه 3 سلاسل يعني 3 فراغات، واروح فوق الفراغ دوت اللي هو فيه العمود بالعرض اشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 وبنعتبرهم طبعا فراغ عادي سلسلة مسافة. هسيب تحتها العمود اللي بالعرض ده، وهروح بقى هنا فاكرين الزاوية اللي احنا اشتغلنا فيها تحت 3 عمود بلفة، هشتغل فيها 3 عمود بلفة التانيين دلوقتي 1
2 3. اصبح شايفين كأنها كانت زاوية عندي هنا 3 عمود و3 عمود، لكن كل 3 عمود منهم بشتغلها في وقت محدد زي ما احنا شفنا. سلسلة فراغ عادي يعني 3 عمود، 1 2 3. وانا كده بشتغل خلاص على الجانب الاخضر ده اللي كنت سايباه. سلسلة ده فراغ عادي يعني 3 عمود بس، 1 2 3. وعلى فكرة يا بنات ده بيكون سطر التشبيك بردك، ده السطر اللي بشبك بيه. طريقة التشبيك باستخدام غرزة الجراني وشرحناها مع بعض في فيديو خاص بيها، طريقة مفصلة بحيث ان هي تكون سهلة عليكم. مش هشرحها معاكم النهاردة لاني شرحتها في فيديو قبل كده خاص بالتشبيك بطريقة الجراني، هتلاقوه موجود عندكم على القناة. واتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. وهي طريقة سهلة جدا وجميلة ومميزة وبسيطة في نفس الوقت. كده وصلنا لزاوية. اذا الزاوية بشتغل فوقيها زاوية عبارة عن 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة، يعني مرتين في نفس الفراغ اللي هو فوق السلسلتين. 1 2 3 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ كمان بشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 سلسلة مسافة، وبروح اشتغل فوق الفراغ العادي 3 عمود. 1 2 3 سلسلة 3 عمود. 1 2 3 سلسلة. هنا هنبتدي بقى في الجانب دوت اهو. اخر حاجة كانت عندي هنا الفراغ ده كانت الزاوية تحت اللي كنا شغالين فيها مرة واحدة. المرة دي هنشتغل فيها كمان 3 عمود، ودي هتكون المرة التانية للزاوية. بالنسبة طبعا ايه للسطر ده يا بنات اهو، شايفينه السطر الابيض الاول يعتبر هو كده اكتمل. لو ناخد بالنا هنلاقيه ان هو اكتمل صح كده. 3 عفوا سلسلة. وهنروح فين بقى؟ هسيب بقى التلاتة سلسلة دول واروح للثلاث سلاسل اللي بعدهم واشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، بسيب الثلاثة سلسلة دول واروح للثلاثة سلسلة اللي بعدهم. 1 2 3 زي ما احنا شايفين. واحنا كده كملنا الزاوية بتاعتنا. احنا كنا شغالين في بداية السطر ال3 عمود بلفة دول، وكده ال3 عمود بلفة التانيين يبقى ايه اللي ناقص لنا؟ 2 سلسلة. 1 2 وبروح لتالت سلسلة ارتفاع ارتفعتها وبقفل بغرزة منزلقة. اصبح كده الزاوية عندي هنا اكتملت بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بتكون وحدتنا خلاص اكتملت زي ما احنا شايفينها، وحدة مربعة بمربع جراني، لكن طبعا كانت بدايتنا مش مربع جراني. وزي ما اتفقنا مع بعض احنا هنشبكها بطريقة الجراني وموجودة عندنا على القناة. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. نقدر نكون منها بطانية بيبي، مفرش سرير، مفرش للسفرة، نقدر نكون منها شال مستطيل او شنطة او كارديجان او بلوزة او اي حاجة، طبقة او كوفية كمان لو حابين. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون بسيطة وسهلة وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.